باسم مناصرين الخضر. احنا مناصرين اوفياء للمنتخب الوطني اينما حل واينما ارتحل. ان شاء الله اليوم نفوزوا في البوليده، ومادام يعني عندنا سي بالماضي، انا ما نسميش بالماضي، انا نسميه بالمستقبل. وان شاء الله نروحوا لقطر، وان شاء الله نتاهلوا، وحنا من الاوائل ان شاء الله اللي نروحوا لقطر ونناصروا القضية الفلسطينية ان شاء الله وخاوتنا في غزة. والحاجة التالية، الله يرحم الشهداء اللي حرروا لنا هذه البلاد. 1 2 3 viva l'Algérie. زوتني سفيان من بلديه جمعة ولاد الشيخ، دائرة جليده، ولاية عين دفله. رانا متجهين للبليده نتفرجوا الماتش ان شاء الله. ان شاء الله ما يخيبوناش ان شاء الله. ان شاء الله نكاليفو la coupe du monde، نتهلا في قطر ان شاء الله. 1 2 3 viva l'Algérie. ان شاء الله اليوم يديروا نتيجة ايجابية، ورانا رايحين نناصروا المنتخب تاعنا، وين راح نروحوا معاه، وان شاء الله بالعمري ماركي بيت اليوم ان شاء الله. انا متمني بالعمري ماركي، بالعمري ماركي من coup franc اليوم ان شاء الله. ان شاء الله يماركي من coup franc. 1 2 3 viva.